بعد بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، هذا هو اللي خلعني درك، ها خويا الصغير محمد، ها شبعني خلعه وهو يونطريني، والله ما على بالو بيا طول. ها جيت عيان من الخدمة على جال العي ما رحتش نونطريني، وزاد خلعني خلعه كم شفتوها كيفاه مصوره، وهو ها يونطريني، ما فهمتش ليه دير لي هكذا، يعني اليوم جاتو عليا ما فهمتش ليه. جاوبني برك يا محمد، الله يبقى عليك سر، ليه يعني يخيني خوك ليه؟ يا تستاهل، انا كنت موجد لك واحد surprise كبيرة تاع طيح ما تجيش تنوض. استغفر الله يا ربي. الله غالب، الضوء ما كانش كيف ندرق لك اليوم، راك منعت، غدوه بربي ان شاء الله وتشوف الخلعات الحديدية كيف تصرى لك. الغدوه بربي ان شاء الله l'artère ما تجيش تهزها. من ورايح انا ثاني ندير حسابي، الغدوه ما نقاريش الطوموبيل هنا، هذه الحاجة الاولى، ونخلفها لك ما اكثر منها، اخيك تعرفني انا مهبول، نخلفها لك ما اكثر منها. هاني نقول او احنا تاع les arts martiaux ما نخافوش، انتم الحديدية تخافوا، انتم الحديدية تخافوا من كلش. نخافوا الحديدية. دوك مالا الحديدية والابطال اللي عندي في الصفحة دوك يجاوبوك في les commentaires، نخافوا ولا ما نخافوش؟ شوفوهم اخويا. Entraîner بصحتك هيا.